Alors اليوم كانت la réunion ديال ال bureau de la CAF في مصر. الحرب العالمية نايضه، القربايله نايضه. كاين deux clans، كاين le clan العرب مع les anglo-saxons مع المغرب، وكاين الاخرين اللي مع السنغال. Les sanctions اللي ils attendent l'application، اما تحطوا، لان اول واحد سهر على هذا الشيء واقف عليه هو انفونتينو. انفونتينو اللي مشى الى avant de partir قال موتسيبي il faut vraiment sanctionner avec les règlements et avec l'art. كل واحد participa في هذه المهزلة هذه اللي شفنا اليوم. Donc les sanctions، المدرب 5 سنين، المدرب السنغالي. هادو les sanctions proposées ومحطوطين و écrites، كيتسناو كيقول لكم غير l'application، لان ملي وقعوا بداو يتحطوا les décisions، les sanctions، السنغال هذاك سيدار سنغور خرج، alors que المغرب عاونوا باش دخل هذا. Mais bon، هو تيقول لك القجع اللي حيدوا من la FIFA حيت كان في la FIFA، mais l'essentiel ماشي هو هذا. Alors l'entraîneur ديال السنغال 5 سنين ما يعاود يضرب فيها الضربه. Le gardien ديال السنغال مندي عامين. Quelques joueurs كاين اللي فيهم عام عام. Sanction financière 20 millions de dollars، 20 millions de dollars. Maintenant les deux autres sanctions اللي باقيين هما اللي علاش تبلوكا le dossier، ما داش، وغيكملوا غدا ان شاء الله، ونتمنوا الله يكمل بهذا الشيء هذا. يتحيدوا من la Coupe du monde، ils vont pas participer à la Coupe du monde، وغيتحيد لهم le titre de la Coupe d'Afrique، ما غيتعطى حتى شي واحد، غيولي un titre non attribué في 2025 tout simplement. Donc الحرب العالمية نايضه على هاد الجوج ديال السلام عليكم الاخوان، كما تشوفوا معنا في هذا الفيديو الاخوان، مؤامرة كبيرة ضد المغرب الاخوان، مؤامرة تتزعمها بزاف ديال الاتحادات الاخوان، ولكن الاخوان القرارات ديال الفيفا الاخوان نزلت على الكاف وعلى بزاف الاخوان ديال الاتحادات. القرار الاخوان قرب يخرج تقريبا نهار الثلاثاء ان شاء الله غادي يكون القرار النهائي ديال الفيفا ضد المؤامرة على المغرب.